أقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نقرأ سنن الإمام الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه وبعلومكم في الدار آمين. باب مناقب الزبير بن عوام رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا حناد قال حدثنا عبده عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الزبير عن الزبير رضي الله عنهما قال جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبويه يوم قريظة فقال بأبي وأمي قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح باب وعنه به قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن عاصم عن زر عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل نبي حواريا وإن حواري الزبير ابن عوام قال هذا حديث حسن صحيح ويقال الحواري هو الناصر. شوف الراوي هنا علي نفسه. نعم. الشيعة يكفرون الزبير خاصة لأنه خرج في الجمل. يعني هو خرج مع سيدتنا عائشة. أيوة. ضد علي. أيوة، لكن علي يعني هو الذي يروي هذه المنقبة له. ويقال الحواري هو الناصر. سمعت ابن أبي عمر يقول قال سفيان بن عيينة الحواري هو الناصر. باب وعنه بي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري وأبو نعيم عن سفيان عن محمد بن منكدر عن جابر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل نبي حواريا وإن حواريا الزبير بن عوام وزاد أبو نعيم فيه يوم الأحزاب قال من يأتينا بخبر القوم قال الزبير أنا قالها ثلاثة قال الزبير أنا قال هذا حديث حسن صحيح. وعنه بي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن صخر بن جويرية عن هشام بن عروة قال أوصى الزبير إلى ابنه عبد الله صبيحة الجمل فقال ما مني عضو إلا وقد جرح مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتهى ذاك إلى فرجه. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب من حديث حماد بن زيد. باب مناقب عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله ابن محمد عن عبد الرحمن بن حميد عن أبيه عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وطلحة في الجنة والزبير في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وسعد في الجنة وسعيد في الجنة وأبو عبيدة بن جرة في الجنة. وعنه بي قال أخبرنا أبو مصعب قراءة عن عبد العزيز بن محمد عن عبد الرحمن بن حميد عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه ولم يذكر فيه عن عبد الرحمن بن عوف قال وقد روي هذا الحديث عن عبد الرحمن بن حميد عن أبيه عن سعيد بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا وهذا أصح من الحديث الأول. وعنه به قال حدثنا صالح بن مسمار المروزي قال حدثنا ابن أبي فدي عن موسى بن يعقوب عن عمر بن سعيد عن عبد الرحمن بن حميد عن أبيه أن سعيد بن زيد
haddathahu fi nafarin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala asharatun fil jannah Abu Bakrin fil jannah wa Umaru fil jannah wa Uthman wa Aliyun wa Zubair wa Talhatu wa Abdurrahman wa Abu Ubaidah wa Sa'du ibnu Abi Waqqas. Qala fa'adda haula'i tis'ah wa sakata 'anil 'ashir. Faqala al-qaum nanshuruka Allah ya Abal A'war 'anil 'ashir. Qala nashattumuni billah Abul A'war fil jannah. Qala Abu Isa Abul A'wan huwa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail wa sami'tu Muhammadan yaqul huwa asahhu min al-hadits al-awwal. Wa anhu bi qala haddatsana Qutaibah qala haddatsana Bakr ibn Mudar an Sakhr ibn Abdullah an Abi Salamah an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul inna amrakunna mimma yuhimmuni ba'di wa la yasbiru alaikunna illa sabirun. Qal thumma taqulu Aisyatu fasaqallahu abaka min salsabilil jannah turidu Abdurrahman ibn Auf wa qad kana wasala azwajan nabiy sallallahu alaihi wasallam bimalin bi'at bi 40,000. Qal hadza haditsun hasanun sahihun gharib. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad bin Utsman al-Basri wa Ishaq bin Ibrahim ibni Habib ibni Syahid al-Basri qala haddatsana Quraisy ibnu Anas an Muhammad bin Amr an Abi Salamah an anna Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu awsa bi hadiqatin li ummahatil mu'minin bi'at bi 40,000. Qala hadza haditsun hasanun gharib. 400,000 Awsa bihadiqatin li ummahatil mu'minina bi'at bi 400,000. Qala hadza haditsun hasan gharib. Babu manaqibi Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Wa anhu bi qala haddatsana Raja ibnu Muhammad al-Uzri Basriyun qala haddatsana Ja'far ibnu Aunin an Ismail bin Abi Khalid an Qais ibn Abi Hazim an Sa'din radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma astajib li Sa'din idza da'ak. Qala Abu Isa wa qad ruwiya hadzal haditsu an Ismail an Qaisin anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma astajib li Sa'din idza da'ak wa hadza asah. Wa anhu bi qala haddatsana Abu Quraib wa Abu Sa'id al-Asaj qala haddatsana Abu Usamah an Mujalid an Amir asy-Sya'bi an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala aqbala Sa'dun faqala Nabiy sallallahu alaihi wasallam hadza khali falyurni imru'un khalahu. Qala hadza haditsun hasanun gharibun la na'rifu illa min hadithi Mujalid wa kana Sa'd bin Abi Waqqas min Bani Zuhrah wa kanat ummun Nabiy sallallahu alaihi wasallam min Bani Zuhrah falizalika qala Nabiy sallallahu alaihi wasallam hadza khali. Wa anhu bi qala haddatsana Hasan ibn Sabbah al-Bazzar qala haddatsana Sufyan ibn Uyainah an Ali bin Zaid wa Yahya bin Sa'id annahuma sami'a Sa'id bin al-Musayyab yaqul qala Ali radhiyallahu anhu ma jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abahu wa ummuhu li ahadin illa li Sa'din. Qala lahu yawma Uhud irmi fidaka abi wa ummi. Wa qala lahu irmi ayyuhal ghulamul hazawwar. Qala Abu Isa hadza haditsun hasanun sahih wa qad rawa ghairu wahidin hadzal haditsa an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyab an Sa'din. Wa anhu bi qala haddatsana Qutaibah qala haddatsana Laits ibn Sa'd wa Abdul Aziz ibn Muhammad an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyab an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala jama'a li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abawaihi yauma Uhud. Qala hadza haditsun hasanun sahih.
وقد روي هذا الحديث عن عبد الله بن شداد بن الحاد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا بذلك محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن سعد بن إبراهيم عن عبد الله بن شداد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يفدي أحدا بأبويه إلا لسعد فإني سمعته يقول يوم أحد ارمي سعد فداك أبي وأمي. قال هذا حديث صحيح. وعن أبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يحيى بن سعيد عن عبد الله بن عامر بن ربيعة أن عائشة رضي الله عنها قالت سهر رسول الله صلى الله عليه وسلم مقدمه المدينة ليلة قال ليت رجلا صالحا يحرسني الليلة. قالت فبينا نحن كذلك إذ سمعنا خشة السلاح فقال من هذا؟ فقال سعد بن أبي وقاص فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جاء بك؟ فقال سعد وقع في نفسي خوف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فجئت أحرسه فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم نام. قال هذا حديث حسن صحيح. باب مناقب سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل رضي الله عنه. وعنه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا حشيم قال أخبرنا حسين عن هلال بن يساف عن عبد الله بن ظالم المازني عن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل رضي الله عنه أنه قال أشهد على 9 أنهم في الجنة ولو شهدت على العاشر لم آثم. قيل وكيف ذلك؟ قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بحراء فقال أثبت حراء فإنه ليس عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد. قيل ومن هم؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وعبد الرحمن بن عوف. قيل فمن العاشر؟ قال أنا. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد روي من غير وجه عن سعيد بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعنه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا الحجاج ابن محمد قال حدثني شعبة عن الحر ابن الصباح عن عبد الرحمن ابن أخنس عن سعيد بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه. قال هذا حديث حسن. باب مناقب العباس ابن عبد المطلب رضي الله عنه. وعنه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن يزيد بن أبي زياد عن عبد الله بن الحارث. عندك في الإسناد السابق الحر بن الصياح. صياح؟ قلت الصباح، أنا عندي الصياح. عندي صباح. وعنه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن يزيد بن أبي زياد عن عبد الله بن الحارث قال حدثني عبد المطلب ابن ربيعة ابن الحارث ابن عبد المطلب أن العباس ابن عبد المطلب رضي الله عنه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم مغضبا وأنا عنده فقال ما أغضبك؟ قال يا رسول الله ما لنا ولقريش إذا تلاقوا بينهم تلاقوا بوجوه مبشرة وإذا لقونا بغير ذلك. قال فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى احمر وجهه.
ثم قال والذي نفسي بيده لا يدخل قلب رجل الإيمان حتى يحبكم لله ولرسوله ثم قال يا أيها الناس من آذى عمي فقد آذاني فإنما عم الرجل سن أبيه قال هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا القاسم ابن دينار الكوفي قال حدثنا عبيد الله عن إسرائيل عن عبد الأعلى عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العباس مني وأنا منه قال هذا حديث حسن صحيح غريب لا نعرفه إلا من حديث إسرائيل وعنه به قال حدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثني أبي قال سمعت الأعمش أنه يحدث عن عمرو بن مرة عن أبي البحتري عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعمر في العباس قال لعمر في العباس إن عم الرجل سن أبيه وكان عمر كلمه في صدقته قال هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا شبابة قال حدثنا ورقاء عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العباس عم رسول الله وإن عم الرجل سن أبيه أو من سن أبيه هذا حديث حسن صحيح غريب لا نعرفه إلا من حديث أبي الزناد إلا من هذا الوجه وعنه به قال حدثنا إبراهيم ابن سعيد الجوهري قال حدثنا عبد الوهاب ابن العطاء عن ثور ابن يزيد عن مقهول عن قريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للعباس إذا كان غداة الاثنين فأتني أنت وولدك حتى أدعو لهم بدعوة ينفعك الله بها وولدك فغدونا معه وألبسنا كساء ثم قال اللهم اغفر لعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا اللهم احفظه في ولده قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه باب مناقب جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا عبد الله بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت جعفرا يطير في الجنة مع الملائكة قال هذا حديث غريب من حديث أبي هريرة لا نعرفه إلا من حديث عبد الله بن جعفر وقد ضعفه يحيى بن معين وغيره وعبد الله بن جعفر هو والد علي بن المديني وفي الباب عن ابن عباس وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد الحذاك عن عكرمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال ما احتذى النعال ولا انتعل ولا ركب المطايا ولا ركب الكورة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل من جعفر بن أبي طالب قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب والكون الرحل هذا موقوف نعم موقوف نعم صحيح موقوف وعنه به قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجعفر بن أبي طالب أشبهت خلقي وخلقي وفي الحديث قصة قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي
عن إسرائيل نحوه. وعنه به قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم أبو يحيى التيمي قال حدثنا إبراهيم أبو إسحاق المخزومي عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال إن كنت لأسأل الرجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن الآيات من القرآن أنا أعلم بها منه ما أسأله إلا ليطعمني شيئا فكنت إذا سألت جعفر ابن أبي طالب لم يجبني حتى يذهب بي إلى منزله فيقول لامرأته يا أسماء أطعمينا شيئا فإذا أطعمنا أجابني وكان جعفر يحب المساكين ويجلس إليهم ويحدثونه فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكنيه بأبي المساكين. قال أبو عيسى هذا حديث غريب. وأبو إسحاق المخزومي هو إبراهيم ابن الفضل المدني وقد تكلم فيه بعض أهل الحديث من قبل حفظه وله غرائب. وعنه به قال حدثنا أبو أحمد حاتم ابن سياح المروزي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن عجلان عن يزيد بن قصيت عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا ندعو جعفر ابن أبي طالب لا هنا من جعفر ابن أبي طالب المفروض من جعفر صح؟ هنا أو صح هكذا من جعفر أو مضاف صح؟ مضاف أو من جعفر الصواب من جعفر ابن أبي طالب صح؟ جعفر تقصد أنه ممنوع يعني؟ ممنوع يعني لماذا هنا في الحديث السابق؟ قبله اللي هو حدثنا أبو سعيد الأشج؟ لا حدثنا محمد بن بشار قبله جعفر ممنوع أو مصروف ممنوع من الصرف؟ جعفر صح؟ لماذا؟ جعفر أو مصروف أظن مصروف يعني. مصروف صح لو مصروف صح زيادة. قال كنا ندعو جعفر ابن أبي طالب رضي الله عنه أبا المساكين فكنا إذا أتيناه قربنا إليه ما حضر فأتيناه يوما فلم يجد عنده شيئا فأخرج جرة من عسل فكسرها فجعلنا نلعق منها. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب من حديث أبي سلمة عن أبي هريرة. باب مناقب الحسن والحسين رضي الله عليهما السلام. وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن يزيد بن أبي زياد عن ابن أبي نعم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وعنه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جرير ومحمد بن فضيل
عن يزيد نحوه قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وابن أبي نعم هو عبد الرحمن ابن أبي نعم البجلي الكوفي ويكنى أبا الحكم. وعن أبي قال حدثنا سفيان بن وكيع وعبد بن حميد قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا موسى بن يعقوب الزعمي عن عبد الله بن أبي بكر بن زيد بن المهاجر قال أخبرني مسلم ابن أبي سهل النبال قال أخبرني الحسن ابن أسامة ابن زيد قال أخبرني قال أخبرني أبي أسامة ابن زيد رضي الله عنهما قال تركت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة في بعد الحاجة فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو مشتمل على شيء لا أدري ما هو فلما فرغت من حاجتي قلت ما هذا الذي أنت مشتمل عليه قال فكشفه فإذا حسن وحسين عليهما السلام على وركيه قال هذان ابناي وابن ابنتي اللهم إني أحبهما فأحبهما وأحب من يحبهما قال هذا حديث حسن غريب. وعنه به قال حدثنا عقبة ابن مكرم العمي قال حدثنا وهب ابن جرير ابن حازم قال حدثنا أبي عن محمد بن أبي يعقوب عن عبد الرحمن بن أبي نعيم أن رجلا من أهل العراق سأل ابن عمر رضي الله عنهما عن دم البعوض يصيب الثوب فقال ابن عمر انظروا إلى هذا يسأل عن دم البعوض وقد قتلوا ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحسن والحسين هما ريحتا يا من الدنيا وهما ريحانتا يا من الدنيا. قال أبو عيسى هذا حديث صحيح وقد رواه شعبة ومهدي بن ميمون عن محمد بن أبي يعقوب وقد روي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. ابن عمر يستنكر قتل الحسين ليس كما يقول الشيعة يعني أهل السنة حتى هو كان يحتضن الحسين ويقول له لا تخرج هو عبد الله بن عباس. تاريخ واضح يعني سبحان الله. وعنه بي قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر قال حدثنا رازين قال حدثتني سلمى قالت دخلت على أم سلمة وهي تبكي فقلت ما يبكيك قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم تعني في المنام وعلى رأسه ولحيته التراب فقلت ما لك يا رسول الله قال شهدت قتل الحسين آنفا قال هذا حديث غريب. وعنه به قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا عقبة ابن خالد قال حدثني يوسف ابن إبراهيم أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي أهل بيتك أحب إليك قال الحسن والحسين وكان يقول لفاطمة ادعي لي ابني فيشمهما ويضمهما إليه قال هذا حديث غريب من هذا الوجه من حديث أنس. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا الأنصاري محمد بن عبد الله قال حدثنا أشعث هو ابن عبد الملك عن الحسن عن أبي بكر رضي الله عنه قال صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر فقال إن ابني هذا سيد يصلح الله على يديه فئتين عظيمتين قال
هذا حديث حسن صحيح يعني الحسن ابن علي رضي الله عنهما. وعنه قال حدثنا الحسين ابن حريث قال حدثنا علي ابن حسين ابن واقد قال حدثني أبي قال حدثني عبد الله ابن بريدة قال سمعت أبي بريدة رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطبنا إذ جاء الحسن والحسين عليهما السلام عليهما قميصان أحمران يمشيان ويعثران فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنبر فحملهما ووضعهما بين يديه ثم قال صدق الله إنما أموالكم وأولادكم فتنة فنظرت إلى هذين الصبيين يمشيان ويعثران فلم أصبر حتى قطعت حديثي ورفعتهما. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب إنما نعرفه من حديث الحسين بن واقد. وعنه قال حدثنا الحسن بن عرفة قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عبد الله بن عثمان بن حسين عن سعيد بن راشد عن يعلى بن مرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسين مني وأنا من حسين أحب الله من أحب حسينا حسين سبت من الأصبات. قال أبو عيسى هذا حديث حسن وإنما نعرفه من حديث عبد الله بن عثمان بن خثيم وقد رواه غير واحد عن عبد الله بن عثمان بن خثيم. وعنه قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال لم يكن منهم أحد أشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم من الحسن بن علي. قال هذا حديث حسن صحيح. وعنه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن أبي جحيفة رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان الحسن بن علي رضي الله عنهما يشبهه هذا حديث حسن صحيح. وقال وفي الباب عن أبي بكر الصديق وابن عباس وابن الزبير. وعنه قال حدثنا خلاد بن أسلم أبو بكر البغدادي قال حدثنا النضر بن شميل قال أخبرنا هشام بن حسان عن حفصة بنت سيرين قالت حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنت عند ابن زياد فجيء برأس حسين فجعل يقول بقضيب له في أنفه ويقول ما رأيت مثل هذا حسنا لم يذكر. قال قلت أما إنه كان من أشبههم برسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب. وعنه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن هانئ بن هانئ عن علي قال الحسن أشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين صدري إلى رأسي والحسين أشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم ما كان أسفل من ذلك. هذا حديث حسن صحيح غريب. عن علي أبي طالب أنا يعني هو يصف ابنيه ابنيه أعلم الناس بهم. وعنه قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمارة بن عمير قال لما جيء برأس عبيد الله بن زياد وأصحابه نضدت في المسجد في الرحبة
فانتهيت إليهم وهم يقولون قد جاءت فإذا حية قد جاءت تخللوا الرؤوس حتى دخلت في منخري عبيد الله بن زياد فمكثت هنينة ثم خرجت فذهبت حتى تغيبت ثم قالوا قد جاءت ففعلت ذلك مرتين أو ثلاثة. هذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن وإسحاق بن منصور قال أخبرنا محمد بن يوسف عن إسرائيل عن ميسرة بن حبيب عن المنحل بن عمرو عن زر بن حبيش عن حذيفة رضي الله عنه قال سألتني أمي متى عهدك تعني بالنبي صلى الله عليه وسلم فقلت ما لي به عهد منذ كذا وكذا فنالت مني فقلت لها دعيني آت النبي صلى الله عليه وسلم فأصلي معه المغرب وأسأله أن يستغفر لي ولك فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فصليت معه المغرب فصلى حتى صلى العشاء ثم انفتل فتبعته فسمع صوتي فقال من هذا حذيفة من هذا حذيفة قال من هذا حذيفة قلت نعم قال ما حاجتك غفر الله لك ولأمك قال إن هذا ملك لم ينزل الأرض قط قبل هذه الليلة استأذن ربه أن يسلم علي ويبشرني بأن فاطمة سيدة نساء أهل الجنة وأن الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة. قال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه لا نعرفه إلا من حديث إسرائيل. وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن فضيل بن مرزوق عن عدي بن ثابت عن البراء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أبصر حسنا وحسينا فقال اللهم إني أحبهما فأحبهما. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر بندار وغندار قال حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت قال سمعت البراء ابن عازب رضي الله عنهما يقول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم واضعا الحسن بن علي على عاتقه وهو يقول اللهم إني أحبه فأحبه. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وهو أصح من حديث الفضيل ابن مرزوق. وعنه به قال يعني الحسن فقط. فضيل بن مرزوق قال إني أحبهما فأحبه. هذا الحسن فقط. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا زمعة بن صالح عن سلمة بن وحرم عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حامل الحسن بن علي رضي الله عنهما على عاتقه فقال رجل نعم المركب ركبت يا غلام فقال النبي صلى الله عليه وسلم ونعم الراكب هو قال ونعم الراكب هو قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وزمعة بن صالح قد ضعفه بعض أهل الحديث من قبل حفظه. وعنه به قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن كثير النواء عن أبي إدريس عن المسيب ابن نجبة قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه
قال النبي صلى الله عليه وسلم إن كل نبي أعطي 7 نجباء أو نقباء وأعطيت أنا 14 قلنا من هم قال أنا وابناي وجعفر وحمزة وأبو بكر وعمر ومصعب ابن عمير وبلال وسلمان والمقداد وأبو ذر وعمار وعبد الله بن مسعود قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه وقد روي هذا الحديث عن علي موقوفا باب مناقب أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وعنه به قال حدثنا نصر بن عبد الرحمن الكوفي قال حدثنا زيد بن الحسن هو الأنماطي عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجته يوم عرفة وهو على ناقته القصواء يخطب فسمعته يقول يا أيها الناس إني قد تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا كتاب الله وعطرتي أهل بيتي قال وفي الباب عن أبي ذر وأبي سعيد وزيد بن أرقم وحذيفة بن أسيد قال وهذا حديث حسن غريب من هذا الوجه قال وزيد بن الحسن قد روى عنه سعيد بن سليمان وغير واحد من أهل العلم وعنه به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن سليمان الأصبحاني عن يحيى بن عبيد عن عطاء بن أبي رباح عن عمر بن أبي سلمة ربيب النبي صلى الله عليه وسلم قال نزلت هذه الآية على النبي صلى الله عليه وسلم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا في بيت أم سلمة فدعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة وحسنا وحسينا فجللهم بكساء وعلي خلف ظهره فجلله بكساء ثم قال اللهم هؤلاء أهل بيتي فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قالت أم سلمة وأنا معهم يا نبي الله قال أنت على مكانك وأنت إلى خير قال وفي الباب عن أم سلمة ومعك بن يسار وأبي حمراء وأنس قال وهذا حديث غريب من هذا الوجه وعنه به قال حدثنا علي بن منذر كوفي قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا الأعمش عن عطية عن أبي سعيد والأعمش عن حبيب ابن أبي ثابت عن زيد بن أرقم رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أحدهما أعظم من الآخر كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض وعطرتي أهل بيتي ولن يتفرقا حتى يرد علي الحوض فانظروا كيف تخلفوني فيهما قال هذا حديث حسن غريب وعنه به قال حدثنا أبو داود سليمان بن أشعث قال أخبرنا يحيى بن معين قال حدثنا هشام بن يوسف عن عبد الله بن سليمان النوفلي عن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الله لما يغزوكم من نعمه وأحبوني بحب الله وأحب أهل بيتي لحبي قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب إنما نعرف من هذا الوجه باب مناقب معاذ بن جبل وزيد بن ثابت وأبي وأبي عبيدة ابن جراح رضي الله عنهم وعنه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن عن داود عن عطار عن معمر عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمة أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر
وأصدقهم حياء عثمان وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل وأفرادهم زيد بن ثابت وأقرأهم أبي بن كعب ولكل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح قال هذا حديث حسن غريب لا نعرف من حديث قتادة إلا من هذا الوجه وقد رواه أبو كلابة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه والمشهور حديث أبي كلابة وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي كلابة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقرأهم لكتاب الله أبي بن كعب وأفرادهم زيد بن ثابت وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل ألا وإن لكل أمة أمينا وإن أمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة أنه يحدث عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بن كعب إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا قال وسماني قال نعم فبكى قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقد روي عن أبي بن كعب قال للنبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه وعن أبي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أخبرنا شعبة عن عاصم قال سمعت زر ابن حبيش أنه يحدث عن أبي بن كعب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له إن الله أمرني أن أقرأ عليك فقرأ عليه لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب فقرأ فيها إن ذات الدين عند الله الحنفية المسلمة لا اليهودية ولا نصرانية من يعمل خيرا فلن يكفره وقرأ عليه ولو أن لابن آدم واديا من مال لابتغى إليه ثانية ولو كان له ثانية لابتغى إليه ثالثة ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير هذا الوجه رواه عبد الله بن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه عن أبي بن كعب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله أمرني أن أقرأ عليك القرآن وقد روى قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي إن الله أمرني أن أقرأ عليك القرآن وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال جمع القرآن على رسول الله على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أربعة كلهم من الأنصار أبي بن كعب ومعاذ بن جبل وزيد بن ثابت وأبو زيد قلت لأنس من أبو زيد قال أحد عمومتي قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم الرجل أبو بكر نعم الرجل عمر نعم الرجل أبو عبيدة بن الجراح نعم الرجل أسيد بن حضير نعم الرجل ثابت بن قيس بن شماس نعم الرجل معاذ بن جبل نعم الرجل معاذ بن عمرو بن الجموح قال أبو عيسى هذا حديث حسن إنما نعرف من حديث سهيل
وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن صلة ابن زفار عن حذيفة ابن اليمن رضي الله عنه قال جاء العاقب والسيد إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ابعث معنا أمينا فقال فإني سأبعث معكم أمينا حق أمين فأشرف لها الناس فبعث أبا عبيدة ابن جراح رضي الله عنه قال وكان أبو إسحاق إذا حدث بهذا الحديث عن صلة قال سمعته منذ 60 سنة قال هذا حديث حسن صحيح وقد روي عن عمر وأنس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو عبيدة ابن الجراح باب مناقب سلمان الفارسي رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن الحسن بن صالح عن أبي ربيعة الإيادي عن الحسن عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الجنة لتشتاق إلى 3 علي وعمار وسلمان قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث حسن بن صالح باب مناقب عمار بن ياسر رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن هانئ بن هانئ عن علي رضي الله عنه قال جاء عمار يستأذن على النبي صلى الله عليه وسلم فقال إذن له مرحبا بالطيب المطيب قال هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا القاسم ابن دينار الكوفي قال حدثنا عبيد الله ابن موسى عن عبد العزيز ابن سياح كوفي عن حبيب ابن أبي ثابت عن عطاء ابن يسار عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما خير عمار بين الأمرين إلا اختار أرشدهما قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث عبد العزيز بن سياح وهو شيخ كوفي وقد روى عنه الناس له ابن يقال له يزيد بن عبد العزيز روى عنه يحيى بن آدم وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن هلال مولى ربعي عن ربعي بن حراش عن حذيفة رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني لا أدري ما قدر بقائي فيكم فاقتدوا بالذين من بعدي وأشار إلى أبي بكر وعمر واهتدوا بهدي عمار وما حدثكم ابن مسعود فصدقوه هذا حديث حسن وروى إبراهيم بن سعد هذا الحديث عن سفيان الثوري عن عبد الملك بن عمير عن هلال مولى ربعي عن حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وقد روى سالم المرادي كوفي عن عمرو بن حريم عن ربعي بن حراش عن حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا وعنه به قال حدثنا أبو مصعب المدني قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبشر عمار تقتلك الفئة الباغية قال أبو عيسى وفي الباب عن أم سلمة وعبد الله بن عمرو وأبي اليسار وحذيفة قال وهذا حديث حسن صحيح غريب من حديث العلاء بن عبد الرحمن وعنه به قال باب مناقب أبي ذر رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابن نمير عن الأعمش عن عثمان بن عمير هو أبو اليقظان عن أبي حرب ابن أبي الأسود الديلي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
ما أظلت الخضراء ولا أقلت الغبراء أصدق من أبي الذر. قال وفي الباب عن أبي الدرداء وأبي الذر. قال وهذا حديث حسن. وعنه به قال حدثنا العباس العنبري قال حدثنا النضر بن محمد قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثنا أبو زمين هو سماك بن وليد الحنفي عن مالك بن مرثاد عن أبيه عن أبي ذر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أظلت الخضراء ولا أقلت الغبراء من ذي لهجة أصدق ولا أوفى من أبي ذر شبه عيسى بن مريم عليه السلام. فقال عمر بن الخطاب كالحاسد يا رسول الله أفنعرف ذلك له؟ فقال عمر بن الخطاب كالحاسد يا رسول الله. فقال عمر بن الخطاب كالحاسد يعني حال كونه يشبه أنه يحسده يعني. فقال عمر بن الخطاب كالحاسد يا رسول الله أفنعرف ذلك له؟ قال نعم فاعرفوه له. قال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه وقد روى بعضهم هذا الحديث. فقال أبو ذر يمشي في الأرض بزهد عيسى بن مريم عليه السلام. يعني هذا وجه الشبه في الرواية السابقة شبه عيسى بن مريم يعني في زهد ليس في الصورة. باب مناقب عبد الله بن سلام رضي الله عنه. وعنه به قال حدثنا علي بن سعيد الكندي قال حدثنا أبو محية يحيى بن يعلى بن عطاء عن عبد الملك بن عمير عن ابن أخي عبد الله بن سلام قال لما أريد قتل عثمان جاء عبد الله بن سلام رضي الله عنه فقال له عثمان ما جاء بك؟ قال جئت في نصرك. قال اخرج إلى الناس فاطردهم عني فإنك خارجا خير لي منك داخلا. فخرج عبد الله إلى الناس فقال أيها الناس إنه كان اسمي في الجاهلية فلان فسماني رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله ونزلت في آيات من كتاب الله فنزلت في وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فنزلت في قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب إن لله سيفا مغمودا عنكم وإن الملائكة قد جاورتكم في بلدكم هذا الذي نزل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم فالله في هذا الرجل أن تقتلوه فوالله لأن قتلتموه لتطردن جيرانكم الملائكة ولتسلن سيف الله المغمود عنكم فلا يغمد عنكم إلى يوم القيامة. قالوا اقتلوا اليهودي واقتلوا عثمان. يعني المقصود اليهودي عبد الله بن سلام صح؟ أيوه. لأنه كان يهوديا ثم أسلم. أيوه كان يهوديا نعم. هو صحابي ويقول نزلت في هذه الآيات. عدم تعظيم الكبار والعلماء والصحابة هذا هو المصير يعني أنهم يحقرونهم. صحابي لا يهودي يعني حتى واقتلوه يعني حتى يعني لا تسمعوا كلامه لا. سوء الأدب طبعا. قال أبو عيسى هذا حديث غريب إنما نعرفه من حديث عبد الملك بن عمير وقد روى شعيب بن صفوان هذا الحديث عن عبد الملك بن عمير قال
قال عن عمر بن محمد بن عبد الله بن سلام عن جده عبد الله بن سلام. وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن يزيد بن عميرة قال لما حضر معاذ بن جبل الموت قيل له يا أبا عبد الرحمن أوصنا قال أجلسوني فقال إن العلم والإيمان مكانهما من ابتغاهما وجدهما يقول ذلك 3 مرات والتمس العلم عند أربعة رهط عند عويمر أبي الدرداء وعند سلمان الفارسي وعند عبد الله بن مسعود وعند عبد الله بن السلام الذي كان يهوديا فأسلم فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنه عاشر عشرة في الجنة قال وفي الباب عن سعيد قال وهذا حديث حسن صحيح غريب. باب مناقب عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. وعنه به قال حدثنا إبراهيم بن إسماعيل ابن يحيى ابن سلمة ابن كهيل قال حدثني أبي عن أبيه عن سلمة ابن كهيل عن أبي زعراء عن ابن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقتدوا بالذين من بعدي من أصحابي أبي بكر وعمر واهتدوا بهدي عمار وتمسكوا بعهد ابن مسعود قال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه من حديث ابن مسعود لا نعرف إلا من حديث يحيى بن سلمة ابن كهيل ويحيى ابن سلمة يضاعف في الحديث وأبو زعراء اسمه عبد الله بن هانئ وأبو زعراء الذي روى عنه شعبة والثوري وابن عيينة اسمه عمرو بن عمرو وهو ابن أخي أبي الأحوص صاحب عبد الله بن مسعود. وعنه به قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا إبراهيم ابن يوسف ابن أبي إسحاق عن أبيه عن أبي إسحاق عن الأسود ابن يزيد أنه سمع أبا موسى أنه سمع أبا موسى رضي الله عنه يقول لقد قدمت أنا وأخي من اليمن وما نرى حينا إلا أن عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه رجل من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم لما نرى من دخوله ودخول أمه على النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه وقد رواه سفيان الثوري عن أبي إسحاق. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال أتينا على حذيفة رضي الله عنه فقلنا حدثنا من أقرب الناس من رسول الله صلى الله عليه وسلم هديا ودلا فنأخذ عنه ونسمع منه قال كان أقرب الناس هديا ودلا وسمتا برسول الله صلى الله عليه وسلم ابن مسعود حتى يتوارى منا في بيته ولقد علم المحفوظون من أصحاب محمد أن ابن أم عبد هو من أقربهم إلى الله زلفى قال هذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا صاعد الحراني قال حدثنا زهير قال حدثنا منصور عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت مؤمرا أحدا من غير مشورة منهم لأمرت عليهم ابن أم عبد قال أبو عيسى هذا حديث غريب إنما نعرفه من حديث الحارث عن علي. وعنه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن سفيان الثوري عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت مؤمرا أحدا من غير مشورة
لأنبرت ابن أم عبد. وعنه به قال حدثنا حناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق بن سلمة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذوا القرآن من أربعة من ابن مسعود وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل وسالم مولى أبي حذيفة قال هذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا جراح ابن مخلد البصري قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن خيثمة ابن أبي صبرة قال أتيت المدينة فسألت الله أن ييسر لي جليسا صالحا فيسر لي أبا هريرة فجلست إليه فقلت له إني سألت الله أن ييسر لي جليسا صالحا فوفقت لي فقال لي من أين أنت قلت من أهل الكوفة جئت ألتمس الخير وأطلبه قال أليس فيكم سعد بن مالك مجاب الدعوة وابن مسعود صاحب طهور رسول الله صلى الله عليه وسلم ونعليه وحذيفة صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمار الذي أجاره الله من الشيطان على لسان نبيه وسلمان صاحب الكتابين قال قتادة والكتابان الإنجيل والفرقان قال هذا حديث حسن صحيح غريب وخيثمة هو ابن عبد الرحمن ابن أبي صبرة إنما نسب إلى جده. باب مناقب حذيفة بن اليمان رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا إسحاق بن عيسى عن شريك عن أبي اليقظان عن زاذان عن حذيفة رضي الله عنه قال قالوا يا رسول الله لو استخلفت قال إن استخلفت عليكم فعصيتموه عذبتم ولكن ما حدثكم حذيفة فصدقوه وما أقرأكم عبد الله فاقرؤوه قال عبد الله فقلت لإسحاق بن عيسى شيخ الترمذي الدارمي قال عبد الله فقلت لإسحاق بن عيسى يقول هذا عن أبي وائل قال لا عن زاذان إن شاء الله قال هذا حديث حسن وهو حديث شريك. باب مناقب زيد بن حارثة رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا محمد بن بكر عن ابن جريج عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر أنه فرض لأسامة بن زيد رضي الله عنهم في 3500 وفرض لعبد الله بن عمر رضي الله عنهما في 3000. قال عبد الله بن عمر لأبيه رضي الله عنهما لما فضلت أسامة علي فوالله ما سبقني إلى مشهد قال لأن زيدا كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبيه وكان أسامة أحب إلى رسول الله منك فآثرت حب رسول الله صلى الله عليه وسلم على حبي. قال هذا حديث حسن غريب. وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب ابن عبد الرحمن عن موسى ابن عقبة عن سالم بن عبد الله ابن عمر عن أبيه رضي الله عنهما
قال ما كنا ندعو زيد بن حارثة رضي الله عنه إلا زيد ابن محمد حتى نزلت ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. قال هذا حديث صحيح. وعنه قال حدثنا جراح ابن مخلد البصري وغير واحد قالوا حدثنا محمد بن عمر بن رومي قال حدثنا علي بن مسحر عن إسماعيل بن أبي خالد عن أبي عمرو الشيباني قال أخبرني جبلة بن حارثة أخو زيد قال قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله ابعث معي أخي زيد قال هو ذا قال فإن انطلق معك لم أمنعه. قال زيد يا رسول الله والله لا أختار عليك أحدا. قال فرأيت رأي أخي أفضل من رأيي. قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث ابن رومي عن علي بن مسهر. وعنه قال حدثنا أحمد بن الحسن قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن أنس عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بعثا وأمر عليهم أسامة بن زيد رضي الله عنهما فطعن الناس في إمارته فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن تطعنوا في إمارته فقد كنتم عندك إمارته ولا إمراته؟ إمارته في ألف بعد الميم؟ ماشي. طب خلاص بهمزة قطع. ماشي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن تطعنوا في إمارته فقد كنتم تطعنون في إمرة أبيه من قبل وإيم الله إن كان لخليقا للإمارة وإن كان من أحب الناس إلي وإن هذا من أحب الناس إلي بعده. قال هذا حديث حسن صحيح. وعنه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث مالك بن أنس. باب مناقب أسامة بن زيد رضي الله عنه. وعنه قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا يونس ابن بكير عن محمد بن إسحاق عن سعيد بن عبيد بن سباق عن محمد بن أسامة بن زيد عن أبيه رضي الله عنهما قال لما ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم حبطت وحبط الناس المدينة فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أصمت فلم يتكلم فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع يديه علي ويرفعهما فأعرف أنه يدعو لي. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب. وعنه قال حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن طلحة بن يحيى عن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن ينحي مخاط أسامة. قالت عائشة دعني حتى أكون أنا الذي أفعل. قال عائشة أحبيه فإني أحبه. قال هذا حديث حسن غريب. وعنه قال حدثنا أحمد بن الحسن قال حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عمر ابن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبيه قال أخبرني أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاء علي والعباس رضي الله عنهما يستأذنان فقال يا أسامة استأذن لنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت يا رسول الله علي والعباس يستأذنان
فقال أتدري ما جاء بهما قلت لا أدري هنا لا أدري لا أدري فقال النبي صلى الله عليه وسلم لكني أدري فأذن لهما فدخلا فقالا يا رسول الله جئناك نسألك أي أهلك أحب إليك قال فاطمة بنت محمد فقال ما جئناك نسألك عن أهلي قال أحب أهلي إلي من قد أنعم الله عليه وأنعمت عليه أسامة بن زيد قال ثم من قال ثم علي بن أبي طالب قال عباس يا رسول الله جعلت عمك آخرهم قال لأن عليا قد سبقك بالهجرة قال هذا حديث حسن صحيح وكان شعبة يضعف عمر ابن أبي سلمة باب مناقب جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه وعنه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو الأزدي قال حدثنا زائدة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا ضحك قال هذا حديث حسن صحيح وعنه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن إسماعيل ابن أبي خالد عن قيس عن جرير رضي الله عنه قال ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا تبسم قال هذا حديث حسن باب مناقب عبد الله بن عباس رضي الله عنه وعنه قال حدثنا محمد بن بشار ومحمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد عن سفيان عن ليث عن أبي جهضم عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه رأى جبريل عليه السلام مرتين ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم مرتين قال أبو عيسى هذا حديث مرسل منقطع قال أبو عيسى هذا حديث مرسل ولا نعرف لأبي جهضم سماعا من ابني صح من ابني هنا من ابني صح انت عندك النون مفتوحة والباء والنون من ابن عباس مكسورة هي الأصل إنها مكسورة يعني تقاء ساكنين يكون بالكسر لكن لو فتح يعني لا أجد يعني لماذا يذهب إلى الغريب والقليل يعني الأصل من ابني أيوة يعني التخلص بكسر غالبا أيوة ولا نعرف لأبي جهضم سماعا من ابن عباس وقد روي عن عبيد الله بن عبد الله بن عباس عن ابن عباس وأبو جهضم اسمه موسى بن سالم وعنه قال حدثنا محمد بن حاتم المؤدب قال حدثنا القاسم بن مالك المزني عن عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال دعا لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يؤتيني الله الحكمة مرتين قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه من حديث عطاء وقد رواه عكرمة عن ابن عباس
وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ضمني إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال اللهم علمه الحكمة قال هذا حديث حسن صحيح. باب مناقب عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنه به قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رأيت في المنام كأنما في يدي قطعة استبرق ولا أشير بها إلى موضع من الجنة إلا طارت بي إليه فقصصتها على حفصة فقصته حفصة على النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أخاك رجل صالح أو إن عبد الله رجل صالح قال هذا حديث حسن صحيح. باب مناقب عبد الله بن الزبير رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا عبد الله بن إسحاق الجوهري قال حدثنا أبو عاصم عن عبد الله بن محمد عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى في البيت الزبير مصباحا فقال يا عائشة ما أرى أسماء إلا قد نافست فلا تسموه حتى أسميه فسماه عبد الله وحنكه بتمرة بيده قال هذا حديث حسن غريب. وعنه باب مناقب أنس بن مالك رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان عن الجعد أبي عثمان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمعت أم سليم صوته فقالت بأبي أنت وأمي يا رسول الله أنيس قال فدعا لي رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 دعوات قد رأيت منهن 2 في الدنيا وأنا أرجو الثالثة في الآخرة قال هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن شريك عن عاصم الأحوال عن أنس رضي الله عنه قال ربما قال لي النبي صلى الله عليه وسلم يا ذا الأذنين قال أبو أسامة يعني يمازحه قال هذا حديث حسن غريب صحيح. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة أنه يحدث عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن أم سليم رضي الله عنها أنها قالت يا رسول الله أنس خادمك ودعوا الله له. أم سليم أم أنس mana? ودعوا الله له قال اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا زيد بن أخزام الطائي قال حدثنا أبو داود عن شعبة عن جابر عن أبي نصر عن أنس رضي الله عنه قال كناني رسول الله صلى الله عليه وسلم ببقلة كنت أجتنيها قال هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث جابر الجعفي عن أبي نصر وأبو نصر هو خيثمة البصري روى عن أنس أحاديث. وعنه به قال حدثنا إبراهيم ابن يعقوب قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثنا ميمون أبو عبد الله قال حدثنا ثابت قال لي أنس بن مالك رضي الله عنه يا ثابت خذ عني فإنك لم تأخذ عن أحد أوثق مني إني أخذته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل وأخذه جبريل عن الله تعالى قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث زيد بن حباب.
وعنه به قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا زيد بن حباب عن ميمون أبي عبد الله عن ثابت عن أنس نحو حديث إبراهيم بن يعقوب ولم يذكر فيه وأخذه النبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود عن أبي خلدة قال قلت لأبي العالية سمع أنس من النبي صلى الله عليه وسلم قال خدمه 10 سنين ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم وكان له بستان يحمل في السنة الفاكهة مرتين وكان فيها ريحان يجد منه ريح المسك قال هذا حديث حسن وأبو خلدة اسمه خالد بن دينار وهو ثقة عند أهل الحديث وقد أدرك أبو خلدة أنس ابن مالك رضي الله عنه وروى عنه. كيف صلي صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بقي قليل لأننا بدأنا اليوم مبكرا وانتهينا من الكلمة مبكرا.